صباح الخير يا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحيحة؟ كي داير مع الاحوال؟ كلشي مزيان؟ كي داير مع هاد الوباء؟ دائما نبقى نقول لكم الوباء تيفوتوا علينا سيدي ربي. اليوم البنات كنشارك معكم واحد الخريجه الاكسيون، وخا صبحت مريضه قلت غادي نمشي باش نشوف شني الجديد، والحمد لله لقينا داكشي اللي كنمشيو عليه لقيناه. كانوا القلوب بقاو عين مسيبين شكون اللي يديها فيهم. مشيت البنات اليوم وتلاقيت مع المتتبعين ديالي كاملين بيهم، تلاقيتهم اليوم في اكسيون، كنصيفط لهم التحية ليهم كاملين، كنبوسكم البنات. لقيت هاد الصينيات بلاطوات الجميلين، هانتوما غزالين يا البنات كيحمقوا، هانتوما ديال العراضات زعما تعملوا فيهم جوج برارد زوينين. حاجة وحده اللي غنصحكم بها البنات، ماشي صحاحين بزاف، حيت ما عملولهمش هادوك الحديدات اللي كيمشيو من هنا حتى لهنا، هادوك اللي كيكونوا عندهم دايرين لهم الحديدات هنايا، عملوا لهم غير واحد بحال الكرتونه، بحال داك contreplaqué عاملينه هنايا. الا زعما كهزيتو عليهم الثقل بزاف، واخا هاد الرجيلات وهادو عاملينهم هنا، ما تكلوش عليهم تهزوا فيهم. بحال دابا ملي كتعملوا ولا كانوا عندكم الضيوف عملتو جوج براد اتاي مع الكيسان بزاف، تقدروا لا هزيتو من هنايا تركت لكم الصينية في الارض. دائما ملي تجيو تهزوا هزوا هكا يد لتحت، هانتوما عملوا الاصابع ديالكم لتحت وعاد هزوا الصينية. هي الصراحة الله غزاله وما تجيبهاش ب10 اورو في مغازه اخرى، كاينه غاليين وزعما الصينيات كيبردوا القلب. جبت وحده، واخا عندي انا الصواني mais عندي صغارين ماشي كبارين اللي كيهزوا غير براد واحد، ولا بحال كان بغيتي تعملي جوج بريدات يلاه يجيو فيهم. ما عجبوني بزاف بزاف بزاف. جبت هادي راه باقيين تما حاطين stock ديالهم، وتا القلوبه البنات اللي باغي ديك القلوبه راه كاينين، دوك الصوينيات الصغارين كاينين، كاينين عاوتاني هاد الهويدرات، هاد الهيدورات شريتها انا نعملها في الدخلة، و حيت ملي كيجيو عندي الناس كيبغيو يجلسوا يلبسوا الصباط ديالهم ولا شي حاجة، غنحط هادو في l'entrée، غنحطها مع هادي. انا غنصيفط لكم كيفاش كيجي الديكور ديالها غزال مع هاد الكريسي، كاينه في النوالات اللي بغيتو، هادو كاينه النمر، كاينه في الكحال، كاينه في القهوي، كاينه في الباج، وها ديتهم في البياض باش نعملهم في الدخلة ديال الدار. الا بغى شي واحد يلبس صباطو يجلس ويلبس على خاطرو. غنقول لكم الثمن ديالهم في صندوق الوصف. هاد الهويدرات البنات عاملين لهم معاه 5 اورو، مطيحين منهم شوية، وتا هاد الكرسي، راه مطيحين منه. غتلقاو الاثمنه في صندوق الوصف. وهادو جبتهم البنات، ملي كتحطوا شي فطور ولا تحطوا شي حاجة كتحطوهم فوق الطابله، كتحطوا فوق منهم بحال داك، بحال الفواكه، بحال شي حاجة. المهم راه هادو كيتحتاجوا لكلشي، تحطوهم فوق الطابله، كتقطعوا الفرماج بالاشكال وكتحطوا فيهم، تحطوا فيهم الخيار. مع هذا عندهم بحال الحجر، هاد الكحل اللي في وسط منهم بحال الحجر عاملينه، واخا تحطي فوق منه شي حاجة ما تخافوش زعما على الميكروب ولا شي حاجة، تعملوه لاي حاجة كيشي ما تخافوش منه. جبت ثلاثة، جبت لي وثلاثة هما ناقصين منهم. اليوم الاربعاء كيطيحوا كلشي، جبت هادو ثلاثة حيت انا عندي ديك ملي كنبغي نقدم شي طابله ديال اللوح ديال ال bois. هادو يمشيو معاهم مع ديك الديكورات ديال اللوح، كيمشي معاهم هادو. صافي وقيله البنات هادشي اللي جبت. صافي هادو المشتريات ديال اكسيون، ماشي شي حاجة كبيرة، بغيت نشاركها معكم. وهادي شريتها من كورة، هذيك اللي كتعلقوا فيها التلفازه، ديك الطابله اللي كتعلقوها هكا كتفكسيوها في الحيط كتلصقوا فيها التلفازه. البنات كيسواو غاليين دابا، راه عملوهم ناقصين منهم، ديتها ب 40 اورو. كتهز واخا تكون التلفازه كبيرة، حيت انا ملي سولته قلت له انا عندي التلفازه فيها مترو شي حاجة هكا، قال لي هذه حتى ديال مترو ونص راه تقدر تهزها لك. زوينين، ديتها ب 40 اورو، راه ما باقيين عاد يلاه حطوهم في كورة اللي بغاهم يمشي يجيبهم. صافي البنات هنا كينتهى التليفون ديال الفيديو ديالنا، التليفون عقلي كينتهى الفيديو ديالنا. الى الفيديو اخر ان شاء الله، وكنشكركم البنات على المتابعة اللي كتابعوني وكتشجعوني، اللي يخطيكم عليا حبيباتي كاملين بكم البنات، ما نقدرش نقول شكون، mais البنات كاملين المتتبعين ديالي، حيت كنبقى نذكر الاسماء وكنذكر هادو اش كنقولوا لهم، بحال دابا روافه، بحال براكنه، بحال الناس د فرنسا، وكاين بعض شي وحدين كنساهم كنقول لك علاش ما كتذكريناش. دابا كنشكركم كاملين المتتبعين ديالي، راه نتوما عزاز عليا وغاليين، كنشكركم، كنصيفط لكم التحية القوية، التحية ديك القوية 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 بزاف. ونتلاقاو في فيديو اخر، وكنشكر المينات، ولاد وبنات وكل شيء، كنشكركم. كنقول لكم دخلوا للقناة ديالي وديروا واحد البصيمه وديروا j'aime وبركوا على الجرس باش يطلع لكم الجديد ديالي. ودائما البنات انا معكم بالجديد، بغيتو شي هوايات اللي بغيتو شي حاجة، الا كنتو كيعجبكم هادشي ديال الاكسيون نبقى معكم في هادشي ديال الاكسيون، كانوا كيعجبكم الشهيوات نبقى نخلط لكم، مرة نعمل لكم الشهيوات، الديكورات، بغيتو حتى انا عاوتاني نقدم معكم الديكورات، اي حاجة بغيتوها. يلا البنات الى الفيديو اخر ان شاء الله، وبالسلامه، ونهار سعيد ومملوء بالخير والبركة عليكم. Il a compris de demander pour la caisse une, s'il te plaît. Ouais, c'est bon, comme ça déjà rangé. C'est plus comme avant, là. Non, on n'a pas encore trouvé la place. Je crois que c'est celle-là, qu'on a fait les autres jamais. Elle a 19 €, enfin 18 €, non, les deux. Une incompris demandée pour la caisse 1, s'il te plaît.